Tu as fait des extensions de cils. مازال ما فقتيليش درتهم. مي شوفي مليح. En fait la première fois نديرهم في حياتي نحكي لكم على الاكسبيريونس تاعي. la première fois نديرهم في حياتي خفت بزاف ما يعجبونيش ولا يجوني ما نحبش انا. شوفوا جيم تو سكي سامبل وهما هذوما كاع كنت حابه نسييهم على بها. قلت لها ديري لي حاجه فريمون سامبل حتى درتهم لي سامبل ما ولاش زعما كي تشوفوني ما يتبالكمش ديريكتومون بلي درت لي زيكستنسيون سيل. الفرحه عجبني لي ريزولتا عجبني و ما حرقونيش. ما كنت متخيله بزاف ثقال ولا مينو. تحب غراتان ولا طاجين؟ غراتان. تعرفي طيبي ولا لا؟ نعم طيب كي نحب. الالمان ولا الجيري كوا؟ هذه كيسيون صعيبه الحق تاع ربي باسكو الجزائر يا ودي بلادي. تحب ولا تكره؟ واش قلت لك لا تاكل معايا. راني سقطت لك ممكن تدوب. معليش ما تاكلش معايا ما كلتي بنينه. الله عليا. غادي نحوس على حاجه نجيكم. قلت لكم الجزائر بلادي. الالمان راني عايشه فيها بيان سور باش نقول بلادي باسكو بلادي نحس فيها روحي مرتاحه. نحس فيها روحي هي الجزائر. نحس فيها روحي نحس حقوقي وواجباتي بلوتو نحسها بلادي. ما نقدرش نشرح لكم هذاك الاحساس. غير اللي عايشين في الغربه يعرفوا شنو معناتها الاحساس. في الالمان نحس روحي اوكي نحس روحي شويه في بلادي مي ماشي نفس الاحساس كيما تاع الجزائر باسكو ماغري تو الواحد يقعد الجزائري ويقعد يحب اصله ويحب فصله ويحب منين جا. مي زعما بلادنا لو كان جات شويه خير من واش راهي دوكا صراحه نقعد فيها ما نخدش. تقراي ولا خدامه؟ نقرا ونخدم دو اون ميم طون. نقول لكم هاي سقطوني هنا اون كومونتير باسكو عجزت نقعد داخله خارجه على دوك لي كيسيون بلوس يديا بالبصل. هاي سقطوني هنا نقرا لي كومونتير تاعكم. قلت لكم فوالا دونك نحب بلادي. نحبها بلادي هي الجزائر. زوج ديما يقول لي شحال تحبي بلادك؟ بيان سير نحب بلادي. بلادي الجزائر. في بلادك كاين غير واجبات ما كاينش حقوق. سي بارتو كاين حقوق والواجبات. بلادنا ما بروبليم كبير فيها. بروبليم كيراتين وبوتوكس كابيلار. سيت انا غير ليساج بريزيليان مي جو كرو كيراتين. اليوم عيني بداو يدمعوا من البصل. كيفاش نقصتي لو بوا؟ مور لوبيراسيون تاعي نقصت الماكله وليت ناكل بلو هيلثي. وليت ناكل في الدار وليت ناكل ما ناكلش بزاف باسكو شوفوا دوكا ما تشوفوني ناكل روطال مي كان ماشي ناكل روطال كيما كنت بكري. كنت ناكل فريمون روطال. فوالا كيفاش طلعتي احكي لنا الجدد. تحبوا واش تحبوا نحكي لكم كيفاش طلعت لالمان ولا تحبوا نحكي لكم حاجه؟ مانيش حابه نحكي حاجات ونصهم الكبير يعرفوها. راح تصحي ولا تعشى؟ راح نتعشى يخ حوجك تعشى برك. ما حبيتوش تقصوني تحشموش. الغابه ولا البحر يا اختي؟ البحر. يما شوفوا انا نموت على البحر. خلوني في البحر نتبلق نهار كامل ما نخرجش من الماء. نموت على البحر. باغ كونطخ وجدي يقدر يقول لك غابه باسكو وجدي ما يحبش بزاف البحر. يحب بوكو بلوس كي نروحو في الصيف للفاكونس ولا يحب بوكو بلوس لا بيسين على البحر. ونقول له يا ربي البحر نعمه عطاها لنا ربي عطانا نعمه على البحر هكا تحس روحك. انا سورتو شوفوا تما نحب نشوف بزاف هذوك لي فيلم تاع الماء وتاع القرش وتاع الاخر. كي نروح نعوم نروح لللاغ نمشي حتى ما نشوف حتى واحد داير بيا. نقعد ندور زعما نتخيل في روحي نتورني فيه فيلم تاع الرعب ودوك يجي القرش ياكلني. مريضه مسكينه مهبوله نحس روحي ديفا. تحبي تجيبي طفل ولا طفله؟ يودي يكتبها ربي مرحبا بها. لازم الزوج لازم كي طفله كي طفل تحبوهم. طمينه ولا توظفوك
اوف واجدي توصف افوكا اوف تاع واجدي طمينا نو واي. مريم علاش احكي لنا مغامرات كي كنتي صغيره خير يخا تموتوا على المغامرات. الله يبارك. ton film préféré. mon film préféré c'est en fait عندي بزاف لي فيلم بريفيري انا مي لو فيلم تاع تعرفوه لو فيلم تاع عشيقي هذاك الهندي هذاك قراف نحبو يلي حزين صورتهم بالضوء ما عجبونيش باش تعرفوا عشيقي هذاك. واش رايك في الفتاة اللي تقبل تكون زوجة ثانية؟ هذه شابه. شوفوا ما نقدرش نعطي رايي باسكو الواحد رايه. كاين عباد يتقبلوا الفكره تاع تكون زوجه ثانيه تقبل تكون زوجه ثانيه. كاين عباد كيما انا ما نقبلش نكون زوجه ثانيه ماغري كو على بالي بلي حلال الراجل يزوج ب4 نساء ومنا مي انا ما نتقبلهاش باسكو نو جو بو با نحب حاجات تنتمي ليا وحدي. نحب راجلي ليا وحدي ما نحبش المشاركه جو نام با ديجا اي حاجه اباغ الراجل اي حاجه في حياتي نحبها تكون ليا وحدي. انا البنات اللي يتقبلوا يكونوا الزوجه الثانيه قلت لكم يبقى راي شخصي يبقى يمكن بزاف عليها لازم تكون زوجه ثانيه ما عندهاش لو شوا. فوالا بابا كان يخدم هنا. بابا كانت عنده ناسيوناليتي دونك طلعنا درنا غروب فاميليا كامل فيه. تيتانيك فيه البحر عبالي تيتانيك فيه البحر. كوكو ناين ما عجبتنيش. المالح او الحلو في الماكله المالح نحب المالح خير نحبش الحلو بزاف. شوي با فان بيبيش ما شيري بخص شخصي. Romy, s'il te plaît, est-ce que tu me conseilles comme crème hydratante? Je souffre de ma peau, je sais pas laquelle مليحه. En fait تحبي صح كريم هيدراتونت هيدراتي بزاف تاع فريش هذيك تاع الغوز بزاف هايله. سينو كامل نستعمل فيها حتى هي مليحه لاناج مي تكون جيل ما تكونش كريم. ماك ما قريتي كومونتير تاعي؟ هاني قريت كومونتير تاعك ساره هاني قريتو. سبور كلاسيك زعما اذا نحب سبور ولا كلاسيك؟ انا نحب سبور كلاسيك نخلط ما عنديش هذه ولا هذه. مي سخونه شحال خطا واش قلت وشنو سقسيتيني ما جاوبتكش. هضري بالالمانيه. Was soll ich auf Deutsch sagen؟ قولي لي واش تحبي نقول لك. كوكو tu conseilles pas pour tu conseilles pas pour la chute des cheveux please. شوفوا كاين بزاف عباد اللي ما يحبوش يفهموها باللي كاين معناها كامل الناس هي انا وحده شعري يطيح. شوفوا هنا شوفوا ديجا شوفوا الشعر كيفاش راه لصق كريكويا. انا وحده شعري يطيح بزاف داير واش يضل يقول لي ما شعرك راهو بارتو سي نورمال الشعر يطيح وكامل الناس شعرهم ما يطيح. دونك تو ديبون اذا كان شعرك انت تقولي لي تجبدي هكا كي ديري شعرك هكا تجبدي شعر بزاف واشاك فوا تمسي شعرك يطيح شعرك تما انا نقول لك روحي للديرماتو باسكو عندك بروبليم. مي اذا كانت عندك اون شوت نورمال معناها الشعر لازم عليه يطيح باسكو لا راسين الخليه تاع الشعر تموت دونك لازم عليها تتجدد. تماتيك نقول لك ديري له برك زيوتي اللي يقدروا يقويوا لك شعرك مي ما كاش حاجه اللي تحبس لك الشعره ما تطيحش باسكو الشعره اذا ماتت الخليه تاعها لازم تموت وتتجدد دونك سي بور سا. اذا كانت عندك اون شوت قويه بزاف غير روحي للطبيب ما تقعديش تسقسي فلان وفلان لي انستغرامز ولا نو روحي للطبيب باش تهني روحك. اذا كانت عندك اون شوت نورمال ديري لها هكا زيوتي نورمال عادي جدا. chaque jour on perd dans les 100 cheveux. oui c'est normal c'est très normal واحد يخسر شعره عادي جدا. انا شعري يطيح بزاف مي منين بكيت خلاص عليا القطعه في التصوير يا يما يحب شوف نقدر نقرا لي كومونتير مليحين يدوما بزاف. حتى لو شو البصل تاع العين نهار ما يحرقش دوخ يحرق و شحال قعدتي باش تعلمتي الالمانيه؟ يما واش راني ندير
شايزة انا بالك راح نقلي بطاطا على بالك. هكا وخلاص. قطعتها بزاف رقيقة. كونسونطريت مع لي كومونتير. اسكو واش دي بروميير امور؟ تقصوا واحد لي كيسيون مخي يحبس. طاحت من الجنة. احتراما لزوجي ما نجاوبش على الكيسيون تاعك. واش راكم تضحكوا؟ راني احكي لنا على ايامات الليسي في الجزائر. ايامات الليسي يخا ماما كان دايره فيها حاله. وزي ماشي قلت لي تسقسيني قراب على بالكم. درت بطاطا اكثر من جلبانه اكثر من مي بون زعما ندير بطاطا قليه. وجدي تاكل معايا فريت اومليت عاملنا. عملت فريت اومليت. واش راك تكتب؟ مانيش نقرا في كومونتير تاعك. ها وجدي ما هي العملية التي فعلتها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. موش من عملية لا تاع الزائدة الدودية. وجدي مانيش نقرا في كومونتير تاعك ما عباليش واش راك تهضر. راكي مغلوقة. مانيش مغلوقة. البصل يا يما واش راني ندير؟ البصل وما دار فيا. Hast du irgendwelche rassistische Situationen in Deutschland gelebt? Wirklich rassistisch nicht so, weil ich trage erstens kein Kopftuch und wegen so Ausländer und so, nee, also nicht so wirklich. Ich hatte letztes Mal so einen Fall, eine Frau war mit dem Fahrrad und ich habe sie ist so vorbeigelaufen und die hat so geschrien, sie war richtig weit weg und ich wollte auf der anderen Seite gehen und sie hat einfach geschrien, hallo, und dann habe ich gesagt, ja, schreien Sie noch, weil sie hat richtig geschrien, ne? Das war in Köln. Und dann meinte sie, ja, das darf ich doch in meinem Land. Und dann habe ich mir gedacht, okay, was meint sie dann damit? Also das war schon ein bisschen hart, aber ansonsten so richtige Situationen habe ich noch nie so erlebt. Habe ich nicht so Erfahrung damit. زعاف قالك كاين الناس ما يعرفوش قيمة الطابلوية. واش دي واش راك دير؟ روح قعد معايا. كيفاش تتعاملي مع راجل مشحاح البخيل والمشكل ما يخليكش تخدمي؟ هذا مشكل تاع البخيل مشكل عويص جدا يا حبيبتي. معرفش تعاملي معايا كيما يتعامل معاك. تبخلي وروحي تخدمي. يقول له سوا تعطيني سوا خليني نروح نخدم. واش بالسيف؟ انا ما نحبش البخلاء. اكثر صفه نكرهها في الراجل هو الرجل البخيل. جو ديتاس. هاي باش نترجم لهم روميسا في ساعه باش نمشي انا نروح. دونك روميسا كانت تحكي لنا في حكايه نتاع عنصريه تعرضت لها في المانيا. سامحوني. اليكم نشره الاخبار. اختصر شو عملت اليوم مرة؟ نحي يديك ما تمسهمش بركة وجدي تحطيه مش بطيئة. قلت لكم روميس ان حبلها انت فاش غادا تعملي؟ نقطع لك بطاطا في ندير. وهي شنو؟ ندير جلبانة. باش تعملي الجلبانة والفريد. سخنتك هذيك الطفلة عجبتني. أنا جيعانة ما تخلي حتى واحد. وليتي طيبي بالدفلة في الليلة. نو سي با دوني هنا. رومي في الكوجينة طبلي الله بالطبع الجلبانة بالبصل. مانيفيك. زيدوا ابعثوا لها كاش سمانة ولا زوج سمانات وعاودوا ابعثوا لها واحد اخر. سبوها طيبين راجلك كامل الماكلة. انت يعجبك الحال. نترجم لكم اليكم نشرة الاخبار. عرفتوك المترجم اللي يكون لوطة في الاخبار اللي يعمل هكا؟ يا نعرفه. انا هذاك. باهي
رميسة تحكي لكم على ما شاء الله. حكاية متاع عنصرية صارت لها في ألمانيا. خاطر فما واحدة سألتها قالت لها تعرضت العنصرية في ألمانيا؟ يا أخي قالت لها وي مرة تعرضت لها. ليش قلت مش بالحق ماني عنصرية أما كانت عنصرية. الحاجة كانت أنها متعدي في الطريق باساج بيتون، أما هو نفسه الباساج متاع البسكليتات. يا أخي فما واحدة قالت لها مرأة متعدية بالبسكليت وهي متعدية مع صاحبتها. حكيتها لهم الحكايه، حكيتها لكم نورمالمون. ما يصيرش أنا كمان نحكي خاطر صح. نحب نترجم. ياكاو يا اخي المراه تعيط عليهم خاطر ما تخزروش ما تشوفوش برورجوا ما عيطتش علينا خاطر لكم برورجوا البلاد. ما نوجدي كي تحب تهضر ما عيطتش علينا. شوفوا هي كانت بالفيلو بعيده واحنا قطعنا وهي مازالها بعيده بالفيلو، مي هذيك الطريق لازم نقطع منها، ما نقدرش نقطع من طريق اخرى. يا اخي انتم تغششتوا عليها قالت لكم مش من مايملا. ناين هي بعيده ودرنا لا زعما اون ديغي تعيط لربي اللي خلقها لا. ما تعيطيش انت. خليني يا اخي قلت لها زيدي عيطي بالالمان وقتها زيدي عيطي. بعد قالت لي ايه نعيط كيما نحب في بلادي. زعما انني في بلادي. هي الفازان. فوالا ميرسي. وانت قلت لها؟ قلت لها والو راحت بالفيلو غاد شوكي انا ما سنيتهاش يبارك ما تبسليش شفرتيه. نشوفوا واش تشوف فيهم؟ نسمعك بالعقل ما نقلعهمش والله ما نسمع شيء. كيفاش نعرفوا نتاعك انهم واللي مركبتهم انهم؟ ها؟ شنو؟ كيفاش نعرفوا انهم نتاعك وانهم مركبتهم؟ الناس قيمة رميسة جامي قامت تستمتع الصباح، جامي في حياتها. اليوم من اجل الجمال من اجل الشنافة ربي ناضت الصباح ربي وقالت في اللكحة لو عملتهم الدنيا مسكرة في ألمانيا. في اللكحة خلصت أنا إشكو بيها يجوا يهزوها للحاكم 20 مليون تخلص. 20 مليون كسبتهم أنا. يا لانا شو اسمها هذيك الأغنية رميسة قراف نحبها. ما تقولولوش تعيشوا تقولولوش أسماء بس كيحرق لي راسي بيها. انت حسيت عبد الرؤوف اما نسيت اسمه. درت البصل حمدا حطيتها بكري في ستوري ولا يفكروني في اسمه. أم جابوا خواتي تاتا تاتا شو اسمه؟ زيد يا الأسمر يا الأسمر. ناي مش هكا اللحن. كيفاش اللحن؟ هاد قريب. أم جابوا خوتي نانا يا الأسمر يا الأسمر. ناي نسيتها. رميسة بلاي يقولهم يفكرون ولا أنت غنيها لي؟ شو اسمها بلاي الأغنية؟ ما تقولولوش. على المراقبة جيبوها الجزائر. استعلم الاحترام. اي عاد تفكروني في الاغنيه بالله. اما حطيتكم في ستوري من بكري وقت نام في الشمعه. لا ما تعرفش الحق تغش وجدي. اي مش باش نغشها ما لازم تفكرها. يا الاسمر يا الاسمر. اقرا نتاع حسيبه عبد الرؤوف اغنيه يا الاسمر هاي نانا يا الاسمر. يا الاسمر نانا نسيتها الصح. شو هيك تحط فيه؟ اقرا. وين مهبلني يا الاسمر؟ شوف وجدي عنده مشكله مع اللحن امبوسيبل. مش وين مهبلني يا الاسمر. ما تقدرش هيك. ايش تقول؟ هم جابوا خوتي يا الاسمر هم ناي مش هكا اللحن. ربيتها شوي برك ذكرني في اللحن. ما ذكرتش. وين مهملني يا الاسمر وين مهملني يا الاسمر. ميرسي بوكو. شكون هذه اللي قالت وين مهملني؟ ايه قولهم اللحن. قولهم اللحن ترى. اللحن؟ لازم تفكر اللحن. لازم انت تفكريني ما نجمش نفكر اللحن مساكن. جابوا خوتي يا الاسمر هم دوك سيعوا نقولوا له اللحن تشوفوا. اروح وين مهملني يا الاسمر وين انا شو نحطها؟ ما عندك انا نفكرك. هاي فكرت. وين مهملني يا الاسمر وين مهملني يا الاسمر وين مهملني يا الاسمر. هم جابوا خوتي يا الاسمر ماشي هيك. شنو هذا رميسة تعمل فيه؟ جلبانة. جبنا بالماء؟ يا بيان سور جلبانة بالماء. بالزيتون؟
ها درت الزيت لتحت. مش ما تحبش تقلي؟ ماما قالت لي ديما باش تجيك الماكله بنينه يا بنتي طيبي بارد في بارد. والله عمتك بالطبع ماما. اسمع وين مهملني يا الاسمر وين مهملني يا الاسمر وين مهملني يا وين مهملني جيب امك واجي تخطبني يا الاسمر وين مهملني يا. نحب نسمعها بالغنية كراف. تلقاو في الرشاش عندي هاي اول وحده عندي في الرشاش في اليوتيوب. عنده من نهار حطيتها هذاك النهار هكا دايره اللايف ودرت لكم العرس من هذاك النهار هبل عليها. هاي اسكتوا الله اكبر. مادام درت لنا الاغنيه حنا غادي نديروها في العراس وهذي حزمتك ولا كيفاش. هذه في قبيلية قلت لي يا صاحبي. لا مش قديمنا كبداية. قبيلية أو؟ قبيلية أبدا مش قبيلية. الفرق الوحيد هكا وهكا. هذه شوية هكا ولا هكا؟ هكا؟ هكا هاو؟ بس انا العرس يا وجدي الأغنية النوعية هذه نتاع الأغنية هي اللي يشطح عليها هكا. سامي يشطح معاكم اسي بوسي ولي بوسه كبيره سامي. بوسو سامي. هذا بنوضي يا سي واش عارف يشطح الجزائريه هكا يشطح زادا. في الفيونساي ريتو شوي يشطح. أحسن واحد في الفيونساي يشطح. ما نحبش نحكيو عليه. فنان نشطح نرسم نطير نعمل كل شيء. فات خلاص تعيش حبسنا العرس. نعاودوها فوا. ناي تعيش ودي والله راسي راه يوجع. آخر مرة نعاودها اليوم قبل ما نرقد مرة واحدة بعد طيب. تعيش وجدي تعيش. شبيه صوت حبس؟ والله بزاف راسي يوجع. قلنا أغنية تونسية طاير. لا تونسي ما نشطحش عليه في اللايف. معلش. عملي له مثلا نشطح فينا الجزائرية يضحك عليها هكا. هاكا يشطح الرجال. هاكا يديرو. شوف دير هاكا. لا شوفني. دير هاكا. أيوا هاكا. لازم دير هاكا بالجري. دير هاكا بالجري. اسمع دير هاكا. كيفاش؟ دير هاكا.
نجبد بالخبر قديما الصفحة ما عرفت كيفاش نمشي الصفحة خليتهم يشطحوا كيف 2017 هذه برسمك هذه احسن واحدة ماشي هكاك تاع مصطفى غير هاك قراي مصطفى لا كيف انا عملت ما نقدر نعملها بلك هكا هكاك برافو انا مش بعرف فوق الصوت تاع مصطفى غير هاك حرق لي راسي ما تحبش البخ تونسي في خاطر ناس مغلظة البخ زيري هذا في تونس ما يفتحوش هكذا جيت فتحتوني مغنى أغنية الموسم اللي بالنسبة لي وجدي تحفاني شنو وجدي؟ أغنية الموسم اللي بالنسبة لي كنت تشوفوا في الفيلم عندنا جلبانة محلولة الفيونساي ماما دايما تغني له هذيك تاع حنا يا حنين اي ودي قبل الفيونساي كل يوم يعيط ماما تعيشي يقولها تعيشي غنيها لنا في الفيونساي تعيشي ودرنا في الفيونساي الحنه بالعاني باش ماما تغني له السخونه تاع الحنه قال لها تعيشي حلو كل يوم كل يوم كل يوم بعد ما قالت له معليش قالت له ماشي خساره وليدي نغني له غير البروبليم وكل يوم وقبل الفيونساي كل يوم يقول لي يا حنا يا حنين ومن بعد غنتها له ماما في الفيونساي عجبك الحال فرحت كي شد في اغنيه ما يطلقش من أحسن Maybe missing you so much faut que je vois tes messages de temps en temps يودي سامحيني يا مايا hope that everything is okay for you والله غير everything is okay من بعد نبعث لك ميساج انا ولي ميساج قلت لكم تو ما يتلاقاوش واش قلت لي وجدي سامحيني سامحني وجدي واش قلت لي شو نقول يا رب نسيت انا بيتي من احسن لي سوفينير اللي عندي في الفيونساي الحنه هذيك كي امك غنت لهم ماما غنت لهم ماما صوتها شباب هو وبدات تغني حنا يا حنين وانا اصلا ما حبيتش هذاك الباساج سيتي با فريمون بور موا ما كانش ما استغليتوش كما كان لازم الحال نستغلو علاش احكي لهم شنو اللي صار احنا الحين عملنا اخر سهريه في الليل في الاخر الكل وامره ميسة كانت مشيت معها من الصباح للحجامه ماما مشيت معايا من الصباح حفافه وما كلتش ما شربتش دواء ما شربتش دواء نسيت دواء في الدار ولا حاجه هكا وما شربتش دواء نتاع السكر حتى الليل في الليل تحلى السكر كانت ترعش شويه كي يشوفوها تشد الميكرو باش تغني يعني ماشي غير تشطح وانا ما نشوفها معناها ما شربتش دواها الطونسيون طاحت لها السكر ما عبايش ما عطاولها جابوا لها حاجه حلوه حسيتها ترعش معناتها ما يشحك مالكي لي وهي تحب تغني ولا ما تقول ما تغنيش انا نقول لها ما تغنيش باسكو اصلا انا كي قعدت باش تغني تحك مثل الميكرو هكا الميكرو يدير هكذا يدير في يدها قلت لها ما تغنيش قلت لها حطي الميكرو ما تغنيش باسكو انا في هذيك اللحظه خفت ماما تطيح نعيشوا رايحين للسبيطارات ونعيشوا في عود فرحه كما يقولوا من فرحه لقرحه وانا ما حبيتش كلش ماما سلام شنو نقول يا ربي حاني حاصيل وميسة خافت على امها تقول لها ما تغنيش قلت ما تغنيش تعيط لبوها والناس تلموا بينا في الحنه وانا نقول لها رميسة اضحك انا قاعده
قدامه وندير له ما تغنيش ويقول لي اضحك ونشطح انا واش دير يقول لي الضحك لازم نقدر نقول له ما هكا وبقدر انا انا تو مازال عندنا في الفيديو في الفيديو كنشوفوا فيهم تاعنا تموتوا بالضحك. انا انسان ما نعرفش نخبي مشاعري معناها يكون زعفانه تشوفوني ديريكت بلي زعفانه يكون فرحانه تشوفوني بلي فرحانه ويقول لي ضحكي وانا نقول له خليني نحي لها الميكرو ما تخليهاش تغني وتقول لي لا خليني نغني. بالكم تكسرت الدبوزه اليوم. يا برافو مسيو كسر الدبوزه نعيشوا. المهم قلت لكم فوالا يا خويا خفت على ماما. انا ماما نخاف عليها بزاف تمرض ولا بعيد شك ما يصرى لها ولا علاه على جال الغناء وعلى جال جرينا على جال الفيونسي تاعي ما شربتش دواها ولا علاه علينا ويقول لي ضحكي ما نضحكش بالسيف باش دخلني في الناس خليهم يقول لي الناس راهم يخزروا ضحكي ما نضحكش. المهم هاي تحكي لهم حكايه رومي كيما انا ما نقدرش نخبي والله ما نقدر ياسمين so much for me. الشعب يريد رقصة شاوي الشعب يريد رقصة شاوي شاوي عفوا شاوي تاعنا كيما التونسي تاعهم حس كيف تونسي شاوي شاوي كيما التونسي بالعكس ان شاء الله نشوفكم فيه. ورينا فيديو عرسك كاش نهار لا شي عرس فيونساي مازال ما درناش العرس عرس معناها درنا برك لي فيونساي. واش راكي طيبي راح ندير جلبانه ما شفناش البيتخان ماشي لازم تشوفوا البيتخان عندي اموت عليكم ونهار ربي يحفظكم العين بوزات خو حلوين ميرسي معايا ماشي غير نحبوك. علاش بيتخان؟ والله ما عم خلينا ندخل الكوزينه ديال البيتخان. لا المره هذه مش بيتخان ما كاينش شنو عملنا المره هذه؟ جلبانه في طومليت كيسونيت pour moi et جلبانه pour elle. بونسوار رومي بونسوار ساميه واش راكي؟ ان فيت اللي يحبوا يطيبوا يتعلموا لي غوسات في الدار ساميه البارطاج دي غوسات بزاف هايلين مسكينه ملي راحت عند ميس فيتنس وهي واقفه على رجل وحده دير لكم صباح غوسات عشيه غوسات اي فوالا دونك بور لونكوراجي تروحوا تبعوها باش نعطوا لها. انا جاي كيفي اللي عملته اليوم جاي ادوري خاصيلو بارطاجيتها لكم البارح في الستوري ومن بعد بارطاجي لكم لو كونت تاعها باش هكا تجيكم بلو فاسيل نصور. كيفاش مازال ما درتوش يعني عقدنا مي مازال ما درناش العرس الاحتفال معناها الاحتفال الكبير ما درناش درنا غير فيونساي هاوليك معناها ما درناش العرس. قلت لكم بريوش ولا مازال بيان سور ضمن البريوش طلع عليك. بونوي رومي بونوي رومي نحي كيسيون ريبونس يطلعوا تحت نقول بيا ولا عبس ما نحيتهم لا ماما منحين ما عباش ولا يستافيش لكم هذيك تحتها سي فري مسكينه elle n'arrête pas de cuisiner ما شاء الله والله. وانا متحجبه بالاهتداء العالمي العصيره في الالمان وجدت الخدمه او دراسه ان فيت تو ديبون من بلاصه لبلاصه سي ديفيرون و تو ديبون هذيك الانسانه اذا كانت خدمه يسحقوها مثلا دي ميدسان ولا بصيف عليهم يخدموا باسكو يسحقوا بزاف لي ميدسان لهنا كيف بلايص يقول لك نو الخمار امبوسيبل كلهم كتبغيو يديروا الغياب باش يعيشوا كيف يودي عرس معناها عرس احتفال. وقتاش راكم ناويين نديرو عرس؟ انا ما على باليش مانيش حابه فريمون مي واش ديو يقول لي دائما سي نديرو العرس à chaque fois abandonner les bons plans les bonnes adresses et tune les français qui écoutent l'anglais stay tuned. عاودوا الغنية في المرة ناين وزي تعيش ناين s'il te plaît. ناين والله راسي وجعني قالوا بدينا كابيل non
نعرفش نشرب. Ça sert à rien de toute façon de faire toute la fête du mariage, c'est des dépenses de... حتى أنا قلت له c'est des dépenses mais هو يحب يدير العرس ما على باليش عليه. أنا بالي نستدعاكم الكل في العرس. اصلا هو ماذا به يدير العرس ويشتري لهم على الانستغرام كامل يعرضهم ما نعرفش شحال من بنات يجيو كامل يا سيدي العرس وفوالا هو ماذا به حق تعرف لي فيونساي ما خليتونيش بصراحه نستدعاكم نحب لي فيونساي قلت له باسكو سي دي فيونساي يجيو غير عباد انتيم سامحني حاب تعرض لي انايا شعب العالم خليتني نعرض شحال عرضنا في 200 خاص 200 واحد نبدا شو شيف سامية تحضر لي المنيو انا في العرس. وي حطوا لهم قال لك حطوا لنا غنا قبلي ما تلبسيش الابيض نورمال عندك لبستوا الابيض لبستوا الابيض كي راح نعقدنا ورا البروبليم. انا نحب نشوفك بالابيض الكبير. تحب تشوفيه بالابيض الكبير؟ سي نحب نشوفك بروبة العرس الكبير. هاني لبست روبة ابيض. ولو ما حلفتوش مش كيفكم العرس، انت تحب تعمل كيما تاع الجزائر، انا نحب كيما تاع تونس. انا نحب اذا درت عرس ندير روبة تصديرة انا نفضل نلبس كراكون، نلبس جبة قبايل، نلبس روبة فرقاني، نلبس قفطان، نلبس لا غوب بلونش، ندير تصديرة. تلبسهم اما غوب بلونش هي اول وحدة. لا نحن غوب بلونش اخر وحدة. الشعر نتاع العروسة كي تدخل بالغوب بلونش سي با. نو احنا لا بلونش تخرج بها العروسه من العرساي. شنو فايدتها بالجرامتين؟ تخرج مع راجلها تلبسها تضرب شويه بها في الصاله وبعد تروح مع راجلها. احنا نعملوا عرس اما بالتونسي مش بالجزائري. انا نعمل عرس وندير لك عرس بالتونسي سامحني انا عادتي تقاليدي ما تخلاش عليهم. اعمل حنا اعمل ليله قبل ناي ندير تصديره كيما انا كيما عادتي وتقاليدي سامحني علاه من لقطه الصدره ما عنديش بلاد. دوك الموضوع نحكوا فيه بعد مش في اللايف. نحكوا فيه في اللايف. تغلبني في اللايف. نحكوا فيه في اللايف والناس شاهدين. عرسي نديرو غير بالتقليدي. وش بيك مديتها في روحك هكا؟ اكي والله عادية جدا غير ما تدخلعيش تيجي جو تبلوك وما نحكيش معاك. مستواك ومستواي ليس من مستوى واحد. ديجاج مخلوعة ماشي مخلوعة مسكي ديجاج عنه خلطوها تونسي تزيري بالحلوة الزيرية. الله الحلوة الزيرية سختو الحلوة الزيرية لازم لازم منها الحلوة. انسى الحلوة الزيرية السنة نروح نديرها حلوة زيرية. في تونس ما ياكلوهاش. ما ياكلوهاش شرحت ولا كيفاه؟ يخافوا منها كبيرة بزاف. ما نتكلم بس عليها. قال لك ما ياكلوهاش في تونس يا يما بسم الله عليكم بسم الله عليكم. مالا سي بون بنتي طابت. ولدي عباك بلي الشمع يقدر يبوشي هذيك. دورة قسنطيني وي. مالا باش تلبس 48 لبسة. كل ولاية باش تلبس لبسة. ماشي 48 لا كومين ما نابيزيوش. قلت لك انا نحب نلبس في العرس كاش 5 لبسات ماكسيموم. 5 ماكسيموم. ياكلوها في تونس يموتوا عليها يدخلوا في الديكور بنات. هات الكل يكومونديوها لعراسهم. عرس الجيران من الجزائر شت كيفاش. شنو على حلو التونسي انتم؟ على حلو الجزائري سامحني. نو الجزائرية تهزوا حلو من تونس فرقوا ديما. وقت اللي جيتوا في الفيونساي تونس عجبكم الحلو ولا؟ الحلوة تاع الجزائر خير. مدام بوسكندر الناس كلها يبدو عليه. هم ضربوه بعيني لطيفة بدل الموضوع. بس تعاركوا على التونسي والجزائري صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. لا التونسي خير قولوا الحق.
شوف انا ما نناقشكش بزاف في هذه المواضيع على خاطر اللي كاين راهو باين. الحقيقه اللي كاين راهو باين معناتها الحقيقه ما نبقاش نضارب باش نبين الحق من الباطل. الحق راهو باين بلي الحلوه الجزائريه واش لا ما تقوليش حلوه الجزائريه فما فرق صحيح باهيه كل شيء اما مش تعرف صراحه. شوف معناتها شنو اختلاف النيفو اللي بيناتنا انا وياك. انا عمري في حياتي قلت لك الحلوه تاع تونس مش مليحه. ما يصير كما نحترم الحلوه تاع تونس تاعكم احترم الحلوه تاع الجزائر تاعنا. واحتراما للجزائر ما تحكيش على الحلوه تاع الجزائر. اوكي ميرسي. القطه ديالنا الحبه بدا يضربي فيها واحد تفجريه. بالعكس على بالك ما عندكش ريح طلع عندك حبه حلوه. شارك حبه بوراك خلاط. بوراك حلو بوراك عندكم؟ حبه مقروط حبه فيها حبه بقلاوه. حتى شويه تهضر عليك تشر عليك تقل الراس. ما فماش توانسه فما توانسه فما الجزائريه فما كل شيء. با الحيطه تاعك يا مسيو كيفاش تحب نديرها لك؟ معليش تغسلي هاد المقله. ميرسي. رومي انا ما سور دخلت بالفرقاني ابخي كراكو لا روب كابيل لا روب سواغي والبلوزه والله سي توب سان تونو و بيان جاست توب. قلت انا نحب ندير اكثر من 5 اصلا ما كامل الجزائريه تقني قالت الله العرايش. قولوا له قول له مع الحق قول الحق اللي امك جابت الحلو ما فرقناهش قول الحق. شوف ما تفكرني في هذوك لي سوفونير بس يطلع لي حشره عم ترضي هذيك الراس. هيا سي بون احنا نضربوا وما يضربوا. نضربوا بيناتنا وما يضربوا بيناتهم. شو يقولوا مثلا؟ قالوا حلو تونس خير. قالوا تاع الجزائر بيان سور. قالوا الحق هما نعرفهم هما يقولوا الحق. وي ما يكذبوش. قالوا الحق. فوالا بالضبط كيما بالزيت. شكون يحب الاخر اكثر انت ولا وجدي؟ ودي جاوب على هذا السؤال. انا تحبني اكثر؟ شكون قال لك؟ ما نعرف. علاش انت تعرف؟ كيفاش تعرف؟ شكون تحبني اكثر وانت مش اكثر من الناس؟ انت في قلبك تهز صحنتك. تهز صحنتك. انا نقول لك بلي انت تحبني اكثر. شو كان مسكين؟ شوف شحال البطاطا كاينه صغيره. باش يقول لك المثل كل خنفوس في عين مو غزال سي سا. دونك هما اليوم الحلوه التونسيه مليحه حنا الحلوه الجزائريه مليحه. نرجعوا للطابلو اللي عملت لنا. نرجعوا بالسوجي ضروري حالا صفرت. تحيه ناس المغرب العربي ناس الجزائر تونس المغرب. سيك تحيه كبيره لكم. تحيه كبيره لكم من كل انحاء العالم. احنا خاوه ونقعدوا خاوه وما بيناتناش عداوه. الله وانت عم تهدي. نعرف نهضر. عندي لساني طويل انايا. شعن بالك بون كيما راكم تشوفوا اواني سادتي الجلبانه تاعي طابت تحرقت شويه ماشي بزاف فيها ريحه الحريق. ما تحرقتش لاباس عاودوا فكروني بالهنايا. ما نفكركش اختي. مش عاود تقليها البطاطا. ما قلت ندير لها حبه بيض. نجيب البيض نجيب الجبن نجيب الشطان. مانيش نخرج لكم مش لازم. انا راسي ديروا النايلي
نايل ولا كان شنو راسه مش هيك جبن نحب جبن ملوخية تجبد لي ودك ما شفتوش ها تفضل محافظة محلولة؟ طبعا ماذا تفعلون يا حلوين؟ نطبخ وقريب نكمل الطبخ. ماما تحبك قولي لها عيد ميلاد سعيد وروني عيد ميلاد سعيد طاطا. ان شاء الله ربي يطول لك في عمرك ويحفظ لك وليداتك ان شاء الله ويعطيك ما تتمناي. نسيت تلهي بالعشاء وتو نقرا مكانك برك ايش تلهي بالعشاء. صح تحرقت لك ما تحرقش. ندير لك حبه ولا زوج بيضات قصدي؟ حبة حبة حبه تكفي؟ برشا فخونة ملح فلفل أكحل بعد نص شاي. قلت لي نقرا لك ما قريت لي. سؤال الوجدي علاش تكره الجزائر؟ ما انا كرهت الجزائر والله بالعكس نحبها برشا. ماذا بيا نجي غير ما حبيتش يخلوني نروح في الجزائر. علاش ما مسكرة ولا شنو كل مرة كنا حاجة. حلو على فرنسا حلو على كندا ما حلوش على الالمان بالحق. معناها ليش ما يروحوش اللي في فرنسا؟ اما ما عنديش باسبور جزائري يعني. اما ايش ولا يقدروا يروحوا غير الجزائريين جو كخوا شو. جو كخوا غير الجزائريين يقدروا يروحوا. نديك حبة بيض. نو هكا خلطيهم شوي وكا كيفاش مهم. بدل البذور الشاطرة نايلي. أنا قرأت في الكومنتات توجدي خايف. هكا يقراو الناس لي كومونتير. Qu'est-ce que tu cuisines? هاني نديرلو دوكا ديك فريطامينات بوجدي. Coco. Oui, juste les Algériens qui peuvent rentrer en Algérie. Malheureusement. أنا نروح ناخذ لك. Ça va pas. وحشت بلادي. ما تشمي يقول لي من الألمان. قالوا لي tu peux avec ton passeport tunisien. بالحق. Non, c'est pas ouvert, c'est que des vols de rapatriement, malheureusement. Ah, مش des vols عاديين. قريت لي كاين دي فول. كنت سامي دوك بارطاجيو لكم في ستوري. Moi je dis jamais سمعنا لك. وشنو تقرا؟ Le titre de la chanson que tu chantais, Wajdi. هم قالوا خوتي يا الاسمر هم قالوا. وين ما يبلني نسمع. Chante نايلي رومي. ما نعرفش. عليها رومي انت ساكنة في ألمانيا. Ils vont ouvrir le 23 d'après certains. إن شاء الله ويفتحوا. نايلي. واش يقولوا تحكي لنا على كربحنا كاس افريقيا كيفاش الاجواء احتفلت. ما تحكي لكمش خير. احتفلتها مانيفيك.
قالوا لك انتم ما تاكلوش اللحم ولا فاهمين اعطيني طبسه كبيره، اعطيني طبسه كبيره. احنا انا شوي وجدي فيجيتاريان، ما ياكلش لا لحم لا دجاج لا والو. رومي نون. وانا كيفاش يقولوا باش تولي. وانا راحت فيا طبيعه، فوالا مش راحت فيا طبيعه، ما وليت كي هو ما ياكلش اوتوماتيكمون انا ما ناكلش. فوالا قالوا لك كي روح تبونا روحوا معاه. مع الطياره تاعو سبيسيال. عليك بيبي. احنا نباتيين، تقدر تقولي احنا نباتيين. انا مانيش نباتيه 100% مي تقدر تقولي نباتيه. ما خرجليش. مرحبا. كابيل محمد علوة. Tu fais des extensions de cils. شنو هذا ديجا؟ طلعت ميساج. نعم. Allemand. سي بون وجدي حضرت البطاطا تاعك. رومي جو تيم راك تباني مقلقة. البطاطا تاعك حضرت. هيا. شنو هذا؟ درت لك خريطة الجزائر. قلب. زعما. باهي هيا. شنو لهم القلب؟ نعم تربي. نوريهم. ما يهمك. والله جا وحده معناتها. انك. اوه لا. شفت شحال نحبك وجدي. الحب يبان في في الكتب. ملح. حنينة معناها كندي حاجة ما فهمت. الأسئلة قاعدين يبانوا ورا. نحي منا يا أخي، باش نحي منا؟ ما عنديش منا. ادخل وخرج. انت لازم تدخل وتخرج. تكون في دوسلدورف 9 في بان. 6000 مرة نحي. اعطيني طبسي ولا هذا ليا. وي كيف تشوف فيه؟ تحب تاكل معي لوبيا؟ زبانة؟ معي؟ كيما تحب. ناكل وحدي. ميرسي لما يقولوا لي بون ابيتي. مون فوالا هاي الجبانة تاعي. ولا باش تغشش خاطر أنا ما كنتش معاك. ناين. كي باش تغشش تو ناكل معاك. ما نتغشش. ظاهر ما تغشش نتاعك ظاهر. والله انا عادي نحب تاكل ما تاكلش. هذيك فريت اومليت وي. وي كرنتي هذه كي بدات في الصيف فريت اومليت. عايشة طاني فرطيشة في الشيطان. وجدي عاشك ديرك مورك الكاميرا. انت مين اللي قاعدة مورك الكاميرا؟ ملا طبخ ملا طبخ وعجبكشي ملا شليك. على بالي وجدي بلوكيتها اصلا. لا تقولي ملا طبخ، ما عجبهاش الطبخ تاعي. معليش صفراء من تبان صفراء تبان برك مي راهيش صفراء او راهيك حمراء. درت لها بطاطا طوماطيش. عييت وراسي وجعني ونحب ناكل ونحب نرقد. واش نحب ندير اليوم؟ هلو بيكي تسكوت. تشبه كلشي غير في تومنات. ما عرفتش يعطيني فرشيطه. انتوكا انا نقول لكم دوكا نخليكم نقول لكم صباحو على خير. اللايف تاعي ميرسي ديتو طلعتوا معايا قصرنا شويه.
وناكل شويه ونروح نشوف فيلم ولا حاجه ومن بعد نرقد. ادم ان شاء الله. وزاك بيها باي باي. باش نقول لهم باي باي. باي باي. ميرسي بوكو تفرجتوا في اللايف. اسمعوا الغنية ذيك اللي نحبها وين مهمني وين مهملني، وقولوا لي رايكم في الغناية. شنو اخر؟ هذا ما كان.